You're watching UNICEF Television. أنا اسمي نجاح وعمري 10 سنين. كنا بالضيعة، في قصف كتير وجوز عمتي مات، وجريت تنتين تقطعوا. قام رحنا خفنا وصرنا نشوف منامات. قام البابا جبنا لهون. الزحاليط والجرحانات والنط الحبلة. يا عمو، ايش بتعملي طول النهار هون؟ هون؟ إيه؟ بهالبيت ما بنطلع ولا بنفوت. انه مثلا مدرسة، بتروحي مدرسة اللي هون، بتلعبي برا لا. الأولاد أو هيك؟ ما بنروح أبني، ما في مدارس مثل مدرستنا. حتى مدرستنا بالضيعة ما في، يعني هيك لعب، وما في يعني نط حبلة أو جوج حانات أو شي. بصير يعني حابة أصير يعني دكتورة. هن حابين يعني يروحوا يدرسوا، يلعبوا، يرسموا، كل شي حابين رفقاتي. يعني بتمنى إنه تهدى الأوضاع ونرجع لبيوتنا. You've been watching UNICEF Television.